السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم حبايبي؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. اليوم فيديو الشيخ محشي. بابا مو وياي لان صارت وياكم شغلة، صار وياه شغلة فما انقطع عنكم، حتى لو بابا ما موجود صارت وياه شغلة، بس انا راح اطلع لكم. بس اريد اقول لكم شيء، الله يرحم الشهداء اللي ماتوا المستشفى حسين بالناصرية، الله يرحمهم، إن شاء الله الله يتقبلهم، وإن شاء الله الله يفرج على العراق. والمهم نرجع طبختنا اليوم. طبختنا اليوم شيخ محشي، اختاريته كلش طيب، فيلا نبلش. بسم الله، نحط الماعون. حبايبي شوي تفاعلكم يعني بالقناة مو زينة، فشوي يعني احنا ما ننقطع عنكم، بس شوي يعني سوونا مشاهدات. ايش طيبة. نصب العصير، ضروري العصير ويا الأكل. أنا الأكلة هاي كلش أحبها، كلش طيبة. جبنا خبز العراقي. حبايبي اكتبوا لنا بالتعليقات يعني شنو تريدون نسوي لكم فيديوهات. بنقرا تعليقاتكم، بس قولوا لنا يعني شنو تريدون احنا بيا نطلع مكان شي. انتم يعني اي شي تريدوه انا اسوي لكم. اكو وايد طلبوا فيديوهات بس راح تسوي لنا اياها. طلبوا اللي تريدوه احنا راح نسوي لكم اياه. كلش طيبة. مموت ما ندري التمن واللحم بداخله فظيع. بس اكو بيهم ياكلون باذنجان، بس انا ما احبه، ما احبه بالاكلات، حتى بالدولمة ما يحطون، ما احبه. إذا تعجبكم فيديوهات مثل هيك مثلا، يعني شلون نصور هيك، يعني أصور لكم هاي، ما تريدون بابا نطلع عنكم اكتبوا لنا بالتعليقات. بس اليوم يعني صارت ويا شغلة فما يقدر أسوي. إن شاء الله بعدها ما راح انقطع من عندكم. حبايبي انا كلش مستمتعة، كلش يعني الطعم يذوب بالحلق، شلون انا بها ما اقدر. كتبوا لنا فيديو الجاي شنو تريدون نسوي، لانه احنا يعني نفكر فيديو، فمرات اذا نفكر فيديو يطلع الفيديو هذا مسوي بالقناة، فانتوا قولوا لنا شنو تريدون نسوي لكم. وأنا مستمتعة كلش. يعني مو شلون، يعني عراقية صدق، يعني مركبة عدل. أقرب لكم على الكاميرا. عشان لقمة تلوق لكم. خلوني أكلها عنكم. كلش طيب. اكتبوا لنا بالتعليقات تريدون نسوي لكم تحديات لو نظل على يعني نتذوق. انتو شوفوا. لا صدق مركبة عراقية صدق كلش طيب. إذا تزيد مشاهداتكم راح نسوي لكم فيديوهات أحلى وأحلى، بس إحنا بكل شي يعني نسوي فيديوهات. يعني يبقى شو اسمه هذا؟ نسيته. المهم هذا اللي يسوون يحشوه التمن كله يوقع، يبقى من عنده بيه شوية بالهاي، فيصير كله بالمرقة. فأنا أطلع المرقة وآكل النص. حبايبي بلشت أشبع لأنه هذا كلش دسم. نوم الخبز وياه لا شي دمار. يعني لذاذة مو طبيعية. عاد اني احب هيج اكلات كلش، مثل الدولمة، هم محشي، هم بشغلات. بس هاي اللقمة شبعت. الحمد لله والشكر خلصت. ان شاء الله عجبكم هاي الفيديو، واذا عجبكم اشتركوا بالقناة وحطوا لنا لايك، وان شاء الله يعجبكم هاي الفيديو، وانتظرونا فيديوهات جديدة. كتبوا لنا التعليقات شنو نسوي لكم فيديوهات اخرى. مع السلامة، احبكم هواي، باي.